الفلوس، الجنس والسعاده، شمن علاقة بيناتهم؟ دراسة مشهورة دات سنة 2004 بعنوان المال والجنس والسعاده، دراسة تجريبيه. المعطيات تخذت من 16,000 امريكي تعزلوا عشوائيا، وداك الشيء اللي وصلوا ليه هو معدل تكرار النشاط الجنسي مرتبط بشكل ايجابي بالسعاده. وللاشاره، فالارتباط لا يعني السببيه. هذه الخلاصة تنطبق على الذكور والاناث، وعلى اللي قل من 40 عام وعلى اللي اكثر من 40 عام، اضافه ان النشاط الجنسي عنده تاثيرات اكبر على سعادة الاشخاص الاكثر تعليما. واضافوا انه في ورقة سنة 2016 حجم تاثير الجنس على الشعور بالرضا في الحياة عند الشريكين اللي كيمارسوا الجنس مرة واحدة في الاسبوع مقارنة باللي كيمارسوا الجنس اقل من مرة واحدة في الشهر، تاثير اكبر في الرفاهية من الفرق بين الدخل ديال 75 الف دولار و 25 الف دولار امريكي سنويا، اي ان التاثير ديالو كان كبر من الفرق ديال 50 الف دولار في السنه. بالنسبة للفوائد النفسية ديال الجنس، راه في مرات كثيرة كتكون مرتبطة بالعاطفه، لانه اصلا الجنس كيقوي العلاقة العاطفية بين الشريكين. وبالتالي فاش كدار شي دراسة.